دايما حايرين في العشاء، على بالي 17 حبه، حبه مور حبه، اللي يشوفهم يتشهاهم، تاكلوا نتوما وحبابكم وجيرانكم. السلام عليكم. وتم تطوير بيتزا المقله بنجاح بطريقة جديدة خفيفة ظريفة سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. لازم تجربوها، تدوها معاكم للبحر، pique-nique، ديروا بها واش تحبوا. انا هنايا راح نخدم بكيلو تاع الفرينه. في récipient درت كيلو تاع فرينه، حكمت كاس تاع ما دافي، درت المغرف كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف كبيرة تاع السكر، ندوبهم في هذاك الماء ونضيفوا الفرينه. نزيد عليهم نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع الحليب، باطا ياغورت طبيعي، الملح، درت زوج مغارف صغار معمرين مليح، ونحطهم يتعجنوا في ال pétrin حتى نتحصلوا العجينة تكون طرية وبزاف خفيفة. اذا شفتوها خصها شوية فرينه زيدوا الفرينه، اذا شفتوها خصها الحليب زيدوا شوية تاع الحليب. نخليها تخمر ونروح نحضر la sauce. هنا درت 5 حبات تاع الطوماطيش قطعتهم بهذه الطريقه، 5 حبات درتهم moyennes، زدت معاهم نص حبه تاع بصل تكون متوسطه، نص كاس تاع الماء، شوية تاع الزعتره، مغرف صغيرة تاع طوماطيش تاع الباطا خاطش ما بانتليش طوماطيش بزاف حمراء. حطيتهم فوق النار يطيبوا حتى وني يطيب كلش. بعدها ترحوها، ديروا لها الملح، ما تنساوش، اذا حبيتوا ديروا فلفل كحل ديروا، وما كان له كامل ديروا لها الزيت. انا نروح la pâte تاعي بعد ما خمرت نقسمها وزنتها الحبة 120 غرام، خرجت لي كيما قلت لكم 17 حبه. انا اليوم حنديرها ب la sauce tomate، وكي العادة راح ندير لها ال thon. كي نقولوا ال thon نقولوا ال thon تاع ريكامار ذو الجودة العالية. استخدمت ال thon تاع الزيت وال thon tomate، ولا تقدروا même ديروا هذاك ال thon اللي يجي. نبدا نفتح في الحبة تاعي بهذه الطريقه، فتحوهم رقاق بصح ماشي يكونوا رقاق كيما خبز التورتيلا، لا. نحطهم في المقله ولا في الطاوه، ندير لهم la sauce tomate، شوية تاع ال thon ريكامار، شوية تاع الزيتون، شوية تاع ال maïs. انا هدا واش درت لها، ديروا لها واش حبيتوا نتوما، شوية تاع fromage râpé. غير تشوفوها تحمرت وطابت من التحت دخلوها directement على كوشة مشعوله غير من الفوق تتحمر، وبصحتكم.